أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود. وهو هل أتاك حديث الجنود. فرعون وثمود. هل أتاك حديث الجنود. فرعون وثمود. بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. بل هو
الذين كفروا في التكذيب بل هو قرآن مجيد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بل هو قرآن مجيد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله